الحمد لله باقي شويه عيان، ولكن الحمد لله على كل حال دابا كنت في لوبيتال، والله يرحم مسكين اللي توفى عبد الطفيله الله يرحمه، حتى هو مسكين يا ربي ترحمه في النار. الحمد لله على كل حال، واش غادي نقول لك؟ الله يصبر عائلته. ما عمرنا ما تلاقينا غير لصقت الخبار، وانا من الفنانين اللي عزيز عليا الله يرحمه برحمه الله. و المغربي كيطمئن على الصحه ديالو. الحمد لله، والله الحمد لله على كل حال. انا دابا كنت في لوبيتال، فتنتمنى من الله سبحانه وتعالى يخفف عليا. كل نهار تنتوجع يا ربي تخفف عليا يا ربي. بغيت تقول للمغاربه؟ تنقول لهم دائما دعوا معايا، هذه الكلمه اللي نقول، بغيت كاع المغاربه يدعوا معايا، والله الله يدير لي الشيء. ما صافي ما بغيتش نتكلم على الحاجات العائليه، صافي عافاك الله يستر عليك. الوالده بخير الحمد لله، الحمد لله عليك دائما رمي الحمد لله. دابا الطبيب عندي يومين، دابا عندي زياره هنايا ان شاء الله باذن الله تعالى. الحمد لله الحمد لله، انا نبقى نقول الحمد لله على كل حال، والله يدير لي تاوت الخير.